مساء الخير وأهلا وسهلا بكم جميعا في قناتكم في يوتيوب، قناة خبير كار باركينج ملتي بلاير. الرجاء من الجميع على الاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات والضغط على زر اللايك كي نستمر ونقدم العروض الأفضل. بهذا الفيديو سنتكلم عن ميزات التحديث الجديد وجميع الإضافات الموجودة في التحديث. طبعا هذا التحديث تجريبي أيام قليلة ويتم نزول التحديث الأصلي. طبعا في البداية أضافوا سيارات جديدة بهذا التحديث وبعض الميزات طبعا الخاصة بالكلان، وتم إصلاح بعض الأخطاء في الأصوات والأخطاء البرمجية. ندخل إلى هنا. طبعا الميزات الموجودة، طبعا أغلب الميزات هي إضافات موجودة ضمن الكلان، وكالعادة طبعا لم يتم إضافة اللغة العربية التي كنا ننتظرها. طبعا 3 سيارات، سيارة رياضية وسيارة جيب وسيارة لكزس تقريبا. هذه جميع السيارات الموجودة وجميع الميزات. طبعا مكتوب أنه تم إصلاح طبعا أصوات السيارات وتم إضافة ميزات للكلان وبعض الأمور الخاصة بإصلاح المشاكل ضمن اللعبة. طبعا التحديث إلى حد الآن سريع، ولكن السبب هو عدم وجود الناس. طبعا ننتظر طبعا قدوم الناس وقدوم التحديث وتظهر المشاكل إن كانت موجودة داخل هذا التحديث. سنقوم طبعا باستعراض السيارات الجديدة الموجودة ضمن التحديث. طبعا تم إضافة ميزة فتح الأبواب وفتح الغطاء المحرك والغطاء الخلفي لبعض السيارات أيضا في هذا التحديث. تم إضافة طبعا هذه السيارة، هي السيارة الأولى، سعرها مقبول طبعا بالأموال العادية. نعود ونذكر طبعا تم إضافة ميزة فتح الأبواب وغطاء المحرك والغطاء الخلفي لبعض السيارات أيضا في هذا التحديث. وتم تحسين أيضا أصوات بعض السيارات. هذه هي طبعا السيارة الثانية التي تم إضافتها في التحديث الجديد من نوع جيب. طبعا سعرها حوالي 1500 كوينز، يعني سعر مقبول. ولدينا طبعا السيارة الرياضية في النهاية، السيارة البيضاء، سعرها 3000 كوينز، سعر مبالغ فيه طبعا، ولكن من السيارات الرائعة طبعا والجميلة. تصميم هذه السيارة أسطوري طبعا ورائع جدا، وأيضا هذه السيارة مميزة ورائعة جدا. تقريبا هذا التحديث يعني أفضل من التحديث الماضي كأسعار وكإصلاح مشاكل، يعني بنسبة 80 إلى 90% مقبول. ولكن ننتظر دخول اللاعبين وتظهر المشاكل أكثر. دعمكم يا شباب اللايك كي نستمر بالعروض القوية دائما. طبعا سنقوم بتجريب جميع السيارات والدخول إلى اللعبة كي نريكم السيارات في الداخل. طبعا تم إيقاف المتجر العالمي أيضا بسبب التحديث أو النسخة التجريبية. تم إضافة أيضا ميزة جديدة هنا في هذا الحساب، طبعا ظهرت ولكن بغير حساب لم تظهر. لا أعلم هذه الميزة، إن كنتم تعلمون اكتبوا لنا في التعليقات. سنقوم بالدخول إلى اللعبة كي نريكم السيارات في الداخل. أيضا تم تغيير واجهة إرسال السيارات وإرسال الأموال، سنريكم الآن. نريكم السيارة من الداخل، جدا رائعة. طبعا هذه السيارة تحتوي على
مقعد واحد للسائق فقط، لا تحتوي على مقعد ثاني. كما تشاهدون داخلية السيارة جدا رائعة مميزة وأسطورية. كما ذكرنا طبعا تحتوي على باب واحد وهو باب السائق فقط لا غير. طبعا لا يوجد لا فتحة محرك ولا فتحة خلفية للسيارة. طبعا قمت بتعديل السيارة بهذا الشكل، أصبحت أسطورية ورائعة جدا كما تلاحظون. انظروا طبعا القوائم أصبحت بهذا الشكل. سندخل إلى السباق بالصدفة طبعا ونريكم سرعة السيارة. سرعة خيالية طبعا، تعديل ممتاز لهذه السيارة ورائع جدا، من السيارات المميزة كما ذكرنا. طبعا صوت محرك هذه السيارة جدا رائع ومميز. كما تلاحظون باب واحد فقط للسائق، ولكن كأن الباب صغير لا يستطيع السائق الدخول فيه بسهولة. لا يوجد طبعا فتحة لغطاء المحرك ولا فتحة للغطاء الخلفي. دعمكم يا شباب اللايك كي نستمر بالعروض القوية دائما. سنقوم أيضا بتجريب السيارات الثانية كي نريكم السيارات داخل اللعبة. هذه السيارة الثانية طبعا سندخل إلى اللعبة بالفور ونقوم بتجريب هذه السيارة فورا بهذا الشكل. طبعا بهذه السيارة ممكن فتح الأبواب كما تشاهدون، وفتح غطاء المحرك والغطاء الخلفي أيضا للسيارة. طبعا رائعة جدا هذه السيارة، تصميم المحرك فيها مميز جدا وأسطوري كما تشاهدون، جدا رائع تقريبا واقعي. كما ذكرنا طبعا القوائم هنا تم تعديل جميع القوائم الخاصة بالإرسال. أيضا الفتحة الخلفية للسيارة للغطاء الخلفي جدا مميزة ورائعة. سنقوم طبعا بتجريب آخر سيارة ونريكم السيارة داخل اللعبة وميزاتها. كما ذكرنا طبعا هذه السيارة بالأموال العادية وباقي السيارات بالعملات المعدنية. طبعا هذه السيارة تحتوي على 4 أبواب كما تشاهدون، وفتحة غطاء المحرك الخلفي وغطاء المحرك الأمامي. رائعة جدا طبعا هذه السيارة. المحرك طبعا مخفي بهذه السيارة. يعني التحديث تقريبا جيد إلى نوع ما. إلى هنا ويكون الفيديو قد وصل إلى النهاية. لا تنسونا من دعمكم واللايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات. نراكم بفيديو جديد. دمتم بخير. سلام.